خوتي، صباح النشاط والرياضة، صباح practicing sport، صباح الحيوية. ما كنتش مستقهوي، ضربت لها وحدة كونديا وبديت les entraînements تاعي. بديت نشوفي بال corde اللي ضربت فيها 3 séries، كل série درت فيها 300 وحدة، صافي ضربت 900 total. راني مصور لكم série من كل exercice راني دايرو. انا شوفيت bien بال corde، سييت ندير تناسق malgré ما نخدم jambes ما والو، mais مليح كي نشوفي باش ن éviter les blessures كامل. انا accéléré ت la vitesse. والله كنت نونطريني مع حشيه، من بعد نبدا نروح مع الصباح. مع الصباح خير، صباح صالة فارغة، وزيد الانسان كي ينوض sport direct. من بعد هبطت لهنا les pompes، خدمت هذه تاع رجلي كي يكونوا في السما وصدرك كيهبط حتى الارض. خدمت large، وسعت كامل maximum، وخدمت trois séries. بالعقل برك راني مسرع لكم الفيديو. لهنا درت les genoux للداخل وللبرا باش يتخدم ال abdominaux معاهم. كما راكم تشوفوا، تناسق جسدي رائع، ما عندي واش نحكي لكم. زدت كملتها ثاني لهنا les pompes، ومن بعد كتنسي نفيكسي. كي نفيكسي هكا، هذه يعيطوا لها la planche ولا la plaque، هذه تعطي ثان باش الجسم يحكم روحو. خدمت trois séries من كل exercice، حتى هذا ال exercice خدمت منه trois séries كما راكم تشوفوا. لهنا récupéré ت شوي بين ال exercice وال exercice، نريح من دقيقة حتى دقيقة ونص. par la suite خدمت هذا ال exercice، ما شارجيتش، خدمت ب5 كيلو، 5 من 5 من، صافي 10. كنت نسي نفتح maximum، راني جديد، راني جديد. قال لي ال coach ما تعيش روحك، قال لي ال coach ما تخدمش الثقل. ديك النهار خدمت l'appareil تاع ال jambes، فيكساتني، بزقتني كامل، الناس كامل بداو يضحكوا عليا. قال لي ال coach ما تشارجيش. كملتها barre fixe اللي كنت نطلع بيا، وعندي coordination، تناسق تاع الجسم، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كيفاش نفتح ونعاود نطلع. ال barre fixe خدمت فيها 3 séries، كل série فيها 10 حبات كما راكم تشوفوا. السيدهم بان معنا في العالمية. راح وختمتها بالكونديا اكيد.